ازاي ممكن تعمل انستول ل NGX قلي لوجن في 60 ثانية بس؟ أول حاجة هتحتاجها إن أنت يبقى معاك بروجكت، وده بروجكت فاضي جديد خالص. هنروح ناخد ال npm انستول وهنحطها معانا في البروجكت بتاعنا. هتلاقي عندك الانستول للباكج بياخد تايم قليل جدا وزيرو vulnerability، ودي حاجة كويسة جدا في الباكج دي. بعد كده هتروح للكويك ستارت، وده يعتبر أقل حاجة ممكن تستخدمها عشان تيوز الباكج بتاعتنا. هتروح على السورس والاب وبعد كده اب تايب سكريبت، وهتاخد الكود اللي مكتوب هناك وتكتبه. يبقى كده اللي حصل ان انت كده هتقدر تيوز الباكج دي على طول. كل اللي انت محتاجه دلوقتي ان انت تقول له ng serve -o عشان تجرب وتست الابلكيشن بتاعك دلوقتي اللي انت عملته وضعه عامل ازاي. دلوقتي ده شكل الابلكيشن. هتحتاج بس انه الحواف دي ممكن نظبطها، فده هيبقى على مستوى كل الابلكيشن. ان انت مثلا تيجي هنا مثلا تقول له ان البادي، وان انت بس عايز المارجن زيرو والبادنج زيرو عشان يحصل تشبع اللون على مستوى الابلكيشن كاملا. بعد كده تقدر بقى من خلال الباكج نفسها تتعامل مع الكونفيجريشن، ودي اللي فيها اوبشنال لداتا مختلفه وكتيره جدا. بس اقل اللوجن كونفيج هتلاقي كل الاوبشن داتا اللي انت ممكن تتعامل معاها. وكمثال ممكن تيجي هنا في الاب تايب سكريبت وتعمل حاجه بسيطه جدا. هتيجي تضيف هنا الكونفيج، والكونفيج ده هتحط فيه كل الاوبشنال داتا اللي انت محتاج انك تضيفها. وهتيجي هنا وهتروح تقول له ان انت عندك في حاجه اسمها كونفيج، واللي هي هتاخد الداتا بتاعتها من الكونفيج. هتلاقي ان اللي انت بتعمله ده بيرفلكت على طول على الويب سايت بتاعك. هنا كلمة ماي اب اللي احنا كتبناها، ويلكم باك، وهكذا. وكل حاجة من الحاجات دي هي تقدر ان انت تعملها. هتلاقي في الباكج كمان كل الاوبشنال داتا اللي انت تقدر ان انت تستخدمها وتتعامل معاها. الباكج دي بتسبورت الموديول الطريقة القديمة، وبتسبورت الستاند الون الطريقة الحديثة. فممكن تضيف الداتا بتاعتك في الاب كونفيج.